قالت تقول لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا حول ولا قوة إلا بالله. هل يوجد بعدها ولا قوة إلا بالله موجودة في صحيح الكلمة الطيبة؟ ولا حول ولا قوة إلا بالله ولا قوة إلا بالله لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه له نعمة وله الفضل وله الثناء والحسن لا إله إلا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. بالنسبة لا حول ولا قوة إلا بالله هل يوجد بعدها ولا قوة إلا بالله أم أنها إضافة وقعت سهوا؟ أفضل شو الإضافة بالضبط؟ هو موجود في الحديث نعم الحديث لا حول ولا قوة إلا بالله بعدين ولا قوة إلا بالله طبعا يعني مرتين مرتين زيادة طبعية خطأ. نعم جزاك الله خير إن شاء الله يوعد طبعه وأنا تنبه لهذا الخطأ. نعم تفضل يا أخي. نعم.